بعرفه كان عم ياكل، عم يقول له جيب بدي صور سنابات، انا ما عندي نت بدي اتسلى. شو قلت لي؟ ما بدي. عم يعمل هيك، عم يعمل هيك، طلع فيني بالغلط فتح تليفونه. فشوفوا شوفوا لي الحقارة، والله عيب عليك. هي اكلك. ليكو اكلي. طلبت غيره. طلبت غيره، بس استنوا بدي اشوف اذا حطوا لي العصا. ايه حطوا لي. هذا انا عملتها هي تكتيك، لما تطلبي شيء وبدك اياه للبيت فاعملي له ما عجبني ما بعرف هيك، اعملي لي هذا الدرامات، بعدين خدي هذا معك على البيت وانت تطلبي شيء تاكليه هون. فانا بدي مسلسل عم تابعه جديد اسمه ورد ودنوب، تابعوه كثير حلو. عملتها قصدا حبيبي. ليش يعني من الاساس ما حكيتي؟ thank you thank you thank you. ليش ما حكيتي من الاساس؟ شو ليش ما حكيت من الاساس؟ عادي كنت جبت لك يعني. انه الكروكوديل. ما عشان معك عالي. انه الكروكوديل. بدي اكل ضفدع. شو بدك تاكل؟ ضفدع. شو هذا baby؟ بس baby لسه احمر جوا. وين؟ ها. هي بطة. وكي عم تاكلني؟